السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت نشارك معكم هاد جوج د الوصفات اللي كندير لوليداتي ملي كيمرضوا بالكحه بالسعال. طبيعي صراحة، وصفه طبيعية وفعاله بزاف. كنعاون بها مع الدواء، وبعض المرات كنعطيها لهم بوحديتها. عندي مجربه لا مع بنتي لا مع ولدي، كتعطي النتائج ديالها زوينة وسهلة وكتقوي حتى المناعه، وانا نيت كنستعملها معاهم، يعني كتنفع هي حتى بالنسبة للكبار. الوصفة الاولى هي ديال البصله. كتاخدي البصله متوسطه وكتقطعوها هكا طريفات صغار وديروها في العلبة ديال الزاج، تكون من احسن ديال الزاج ماشي ديال البلاستيك، صافي. وكتزيدوا عليها جوج معالق كبار ديال سنيده. الا كان عسل الحر من الاحسن، ولكن انا تسالى ليا ما عنديش العسل الحر، كندير سنيده حتى هي كتعطي النتيجة فعاله بزاف، صافي. كتسدوا عليها وكتحتفظوا بها ليلة كاملة اولا نهار كله، يعني كديروها في الصباح وفي العشية كتلقاوها كتطلق الماء ديالها. حتى نشارك معكم كيفاش كترجع فاش كتطلق الماء ديالها. والوصفه الثانية هي ديال اللفت. كتاخدي هذا اللفت هذا هذا المدور، كتخوي له الوسط ديالو، وحتى هي كديري فيها جوج معالق ديال سنيده، صافي بحال هكا. وكتسدي عليها بهادي. طبعا غتزيدي ليها حتى السلوفان، وحتى هي كنحتفظوا بها ليلة كاملة اولا من الصباح حتى العشية. كتلقاها هاد الماء هذا السنيده كلها دابت وكتطلق الماء ديال اللي في اللفت. هادو هما الوصفتين ديالنا بجوج من اللي خليتهم المدة ديال الليلة كلها. هانتوما كما كتشوفوا ديك البصله كلها كتخرج الماء ديالها، اللفت حتى هو. ها هو تا هو كله كيخرج الماء ديالو، كيجي بحال ال sirop، ما كيجيش قاصح على الدراري، كيجيهم بنين باش كيبغيو ياخذوه. هاد الوصفتين عندي انا مجربين، كنخدم حتى انا بالنسبة فاش كنت حامله وفاش كنت كنرضع، يعني ما كتقديش تاخدي l'antibiotique وادوية، ما كيبغيو يعطيوك والو من غير Doliprane. كنت كنتبع غير هاد الماء البصله واللفت هو اللي كان كيخفف عليا الكحه يعني، والزكام حتى هو، حتى الرواح حتى هو. ها هي. وهذه ديال اللفت، هذه ديال اللفت كاينه الطريقة ديالها الاخرى حتى هي. الا بغيتو في بلاصة ما ديروا ليها هكا، كتحكوها في الحكة رقيقه وكديروها في الصفايه ولا في زيف حياتي، كتخرجوا من هذاك الماء كله، وداك الماء هو اللي كديروا ليه سنيده اولا العسل، صافي. وكتخليوه حتى كيرتاح حتى كيذوب، وكتعطيكم نفس النتيجة وكتعطيكم كمية اكثر من هكا. تلفت العادي كيصلح في هاد الوصفة هادي. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد النصائح وفرجه ممتعة.